السلام عليكم. هذه الحلقة الثانية من سلسلة تعليم برمجة C، programmation C. في الحلقة السابقة كنا شفنا l'environnement de développement، اختارينا Code Blocks comme logiciel اللي غادي نبقاو نطوروا فيه les programmes ديالنا، وشفنا ايضا ال contenu نتاع un fichier C، les librairies، la fonction principale و les instructions كي كيكونوا في ستار و تاتا. يعني هذوك تقدروا توليو تشوفوا في la vidéo الاولى، اللي مازال ما شافها باش يقدر يتبع معنا مزيان في هاد la vidéo. دروك غادي نديرو واحد الحاجة اللي مهمة بزاف، هي les variables. Les variables كيفيدونا في كاع les programmes، يعني في كاع les langages. الا بغيت تقول هما حاجة ضرورية في ال programmation. غادي تشوفوا، يعني بالعربية هما المتغيرات. غادي تشوفوا بان حاجة سهلة ومفيده، وغادي نكريو واحد ال fichier جديد، programme C، next، غادي نسميوه projet 2. انا غير باش نبقى عاقل على les séries، نتوما تقدروا تسميوه variable الا بغيتو. finish، صافي. غادي نمشيو نحلوه، double clic على ال main. Les variables هي المتغيرات. لاش كتصلح les variables؟ هما واحد يعني une zone mémoire، واحد الحاجة في الذاكرة الحية نتاع l'ordinateur، la mémoire vive، كي كتسجل فيها واحد la donnée ما حد ال programme راه exécuté، وكتمسح من كيكمل ال programme، صافي. يعني détruite l'information. هي يعني الا بغيتو تقولوا مثلا في les sites، انا نعطيكم un exemple فاش كنخدموا في les sites. كتسجل في un site، كدير السمية و l'email وال mot de passe و l'âge par exemple، ومين غادي تولي تكونيكتا، يعني المرة الجاية من تكونيكتا، غادي تعطي غير l'email وال mot de passe باش تكونيكتا، وهو غادي يعرف السمية ويعرف، يعني هادو كيشدهم هو مستوكين هما. واخا هذاك راه un autre fonctionnement، خدامين بال MySQL داكشي، ولكن هذا غير مثال بسيط باش تفهموا. ولا نقدر نعطيكم مثال اخر. مثلا انت بغيت تدخل ل un site مثلا فيه اخبار ولا اللي ما يناسبوش الاطفال الصغار، مثلا فيه القتلى، فيه الجرحى، ما يدخلوا له الصغار. واش كدير في الاول باش يدخل؟ يعني هذا المستخدم، ال client، غادي يشوف غادي يطلب منه l'âge، وانت داك l'âge غادي تسجلو في une variable. هادو هما اللي راح غادي نقراوهم. و كتقارنها مثلا واش كيتوفروا فيه الشروط، يعني واش عنده داك السن المطلوب. الا كان عنده، يعني ديريجيه لديك la page، ما كانش عنده، تقول له اسمح لنا راه ما عندناش. هادو كاع هاد les programmes البساط داكشي غادي نديروهم comme exemple في هاد الحلقات الجايه. يعني اليوم غادي نشوفوا ال déclaration ديالها، وغادي نشوفوا كي نديرو نافيشيو ال contenu تاع une variable، يعني داكشي بسيط. اولا les variables انواع، كاين يعني ال int وال float و char و string، وكاين يعني حاجات اخرين، ولكن حنا غادي نركزوا عليهم. مثلا ال int هما مثلا ندير deux points. هذا راه ماشي كود، هذا راني غير نوريكم، يعني غير باش نطابي وصافي. مثلا 12، 0، 1، 1، 1000، هادو كاع داخلين في ال int. moins 23، moins 1. المهم يعني كاع هادو داخلين في ال int. float، ال float هما flottant، فيهم الاعداد اللي بالفاصله، مثلا هكا، هادو كاع اعداد بالفاصله، وفيهم ايضا الاعداد الصحيحة الطبيعية اللي كبيره. يعني الا بغيتو تقولوا ال int حتى هي داخله في ال float، float plus général، عام اكثر، وفيها حتى هي الاعداد اللي هكا والاعداد اللي بالفاصله وسالبه. ونمشيو ل char. char كيكونوا هما يعني des caractères، يقد يكون فيها هكا plusieurs caractères، يقد يكون un caractère، يقدروا يكونوا، يعني من نقول لك les caractères هما كاع هادو les points، يعني اي حاجة تقدر تكتبها بال clavier ديالك. هادو هما les types يعني اللي مشهورين بزاف. mais غادي نحتاجو d'autres types، الا احتاجيناهم في ال programmation غادي نعطيهم لكم انا وغادي نشرحهم لكم، يعني غير تاخذوا غير الفكرة كي خدامين، ومن بعد ماشي مشكل. هادو هما اللي كنخدموهم بزاف. دابا غادي نشوفو ال déclaration تاع une variable. La variable كتميز بزوج حوايج، هما le type de la variable و le nom de la variable، الا بغيتو تقولوا ايضا حتى la valeur de la variable. يعني ثلاثة تاع الحوايج الا بغيتو تقول. واخا هي la valeur هذه قيمة كنعطيوها لها. هذه هي la variable باش كتميز: type، nom، valeur. Le type هما اللي كنا شفناهم، يعني ال int، float، كاع هادو des types de variables، char. Et cetera. كاين ال bool، يعني نتاع les booléens، true، false، هادوك غادي نشوفوهم من بعد. Le nom، هاد le nom انت كتعطيه la variable، يعني au choix un nom، مثلا نسميوه le nom de la variable. ما يكونوش فيه les espaces، les majuscules ماشي مشكل. هذا هو le nom de la variable. نتوما تقدروا تعطيو لها اي nom la variable بغيتو. و la valeur، ça dépend du type. مثلا الا انت اختاريت int غادي يكونوا ارقام صحيحه طبيعيه، اختاريت float غادي يقدروا يكونوا صحيحه طبيعية ولا بالفاصله، اختاريت char غادي يكونوا des caractères، يقدروا يكونوا حتى ارقام، يعني كما قلنا دابا قبيلة شويه. هذه هي، هادو هما يعني هادو هما المميزات نتاع une variable. La déclaration سهله، كنختاروا le type de la variable اللي غادي نديروها. مثلا حنا بغينا ارقام، غادي نديروها int. و le nom de la variable كما شفنا، مثلا نسميوها âge، بغينا نديرو فيها السن تاع شي مستخدم وصافي. هنايا في الاول ديكلاريناها sans valeur، ما عطينا لهاش une valeur في الاول، قيمة ما عندهاش قيمة دابا، ولكن باش نعطيو لها القيمة كنوليو للسطر وكنديرو âge égal، ها هي هنايا، وتعطي لها مثلا القيمة اللي راك باغي ودير point virgule. هاد ال point virgule كنا شفنا بان اي instruction في الكود كتفيني par point virgule. هنايا دروك هاد la variable âge راه عندها قيمة 12. مثلا نجيو نديرو float، غادي ندير لكم exemple من كل وحده. Float وغادي نديرو لها يعني نتاع float، وغادي نديرو لها اسم، مثلا نسميوها pi، pi اللي في الرياضيات، pi égal صافي. وغادي نديرو pi égal، نعطيو لها واحد القيمة اللي هي 3.14. هنايا في هذا ال logiciel الفاصلة كنكتبوها بال point، غير لاحقاش راها مسجله بال point، يعني من بعد نقدروا نبدلوها في les réglages، ولكن باش كلشي تخدم له point. هذه هي les variables. يعني درك هاد مثلا المرة الجاية من نحتاج pi في الكود غادي غير نقول له pi، هو يعرفها. مثلا الا كنت نحسب واحد العملية وكنت نحسب un cercle ولا يعني مساحة واحد القرص ونحتاج pi، r au carré fois pi، ندير r في r و pi، ما نبقاش كل مرة نكتب له 3.14، نكتب fois pi، pi يعني هاد السميه، وهو غادي يعوض لي pi ب 3.14. مثلا الى l'âge تاع المستخدم غادي نكتبو في بزاف تاع البلايص، ما نبقى كل مرة نقول له l'âge ونفكرو ب l'âge ولا لا. L'âge المرة الاولى تسجل عنده، صافي، من بعد تبقى تكتب غير âge وهو يرومبلاسي âge يعني ب la valeur ديالها، القيمة هي اللي هي 12 في هذه الحاله، وتقدر تكتب 15 وتقدر على حساب المستخدم اللي عندك. دوك غادي نشوفو كي نديرو نافيشيو une variable، نافيشيوها يعني تبان لنا في الكود. درك من exécuter ال code هو غادي يخدم الكود، ولكن من غادي تجيو تشوفوا يعني الكود، استنى غادي نحلها لان انا كيما كنت قلت لكم في الحلقة السابقة انني في Mac، غير باش يكون عندنا بحال ها هي projet. ها هو هنايا تحل projet، هنايا ها هو ما دار والو ال projet، ها هو غير دخل دار logout، يعني باش يخرج، opération terminée، ما كتب والو لان حنا ما طلبنا منه يدير والو، هذا غير بحال عطيت له نتا des données وصافي. دوك غادي نشوفو كي نديرو نافيشيو le contenu نتاع une variable. كنا قلنا في الحلقة اللي فاتت printf كنستعملوها باش نافيشيو un texte، وهي اللي غادي نستعملوها دابا. هذه هي، هكا كتستعمل. قلنا كنديرو هكا، هنايا قلنا بين هاد الزوج deux guillemets كنكتبو le texte à afficher. هنايا باش غادي نافيشيوها، مثلا نكتبو la valeur de la variable âge est. هنايا تقدو هاد الكتبة اللي كتبتها انا ماشي ضرورية في الكود، هذه غير انا باش نوضح وصافي، تقدر تكتب اللي بغيت هنايا، ماشي هذا هو الكود اللي باش نافيشيو variable. ها هو الكود هنايا، هذه هي الحاجة الجديدة اللي غادي تقراوها، هي كنديرو pour cent i لان عندنا int هنايا في ال variable، كنخديو الحرف الاول pour cent i، وهنايا نديرو virgule، virgule، مور هادي نديرو مور هاد ال guillemets نديرو virgule ونكتبوا له la variable اللي رحنا باغيين نكتبوها في بلاصة هادي، لان هنايا âge يقد هنايا في هاد الكود راه عندنا غير وحده اللي int. مثلا نقدو نزيدو واحدة اخرى int nombre de personnes connectées مثلا. معليش، connecter هاكا نقدو نديروها ونعطيو لها مثلا nombre de، صبر باش نكوبيها احسن باش في، oups، راني ها هي. Donc عرفت مالي. Donc هنايا غادي هادي غادي نرومبلاسيوها وغادي نعطيو لها قيمة، مثلا عندنا 100 connecter، واه ها هي 100 connecter. درك انت من غادي تقول له الا درت له غير %i هو ما تعرف مانا variable اللي غادي يرومبلاسيها، يعني مور كدير virgule وكتكتب له âge، ها هي هنايا، يعني واضح الكود. غادي نعاودو نديرو نفس الكود باش نافيشيو الاخر، مثلا نتاع هادي nombre de personnes connectées الا بغيتو. هنايا غادي نبدلو غير هنايا هادي nombre de personnes connectées. واه هذا هو le nombre de personnes connectées. وهنايا غادي نديرو في %i غادي نرومبلاسيوها ب la variable، يعني هذيك ال %i ديما تبقى لان راه عندنا int، ونرومبلاسيوها بهاد la variable، يعني هي اللي نكتبوها في بلاصه âge. صافي، هذه هي وصافي. هنا غادي تافيشا. غادي من بعد غادي نيكزيكوتيو الكود. دابا شويه نزيدو نكتبو حتى هذيك نتاع ال float، هذيك ال float حتى هي غادي نديرو مثلا نكتبو هنايا la valeur de، مثلا نديرو pi لا بغينا. هاد الشيء كي كنت قلت لكم راه ماشي ضروري تكتبوا هذه la valeur de pi، ولا تقدروا ديروا غير %i وتكتبوا في بلاصه هذه، ولكن غير باش تجي واضحه ومصاوبه. صافي، هنايا غادي قلنا هنايا عندنا float غادي نديرو %f، وكان كانت عندنا char نديرو %c، وكان كان string نديرو %s. Donc هنايا عندنا %f، وفي بلاصه âge غادي نكتبو pi pi، ها هي. Donc دابا غير باش كيما كنا شفنا في الحلقه اللي فاتت نديرو ديك /n باش retour à la ligne، باش ما يجيناش كاع الكتابه متلاصقه في سطر واحد، باش يعرف بان يولي للسطر، لان هو بالنسبه ليه واخا راك انت تكتبهم له في كل وحده في سطر، هو بالنسبه ليه الكود ياكزيكوتيه يكتبو كامل، ماشي مشكل. نوطاو على هادي اللي كنا شفناها المره اللي فاتت باش نيكزيكوتيو الكود ونولي انا نحلو، لان نتوما غادي تيكزيكوتا automatiquement. وها هي كما تلاحظوا la valeur de la variable âge est 15، ها هي la variable âge. صبروا نشوفوا شحال كنا عطينا لها في القيمه، كنا عطينا لها âge égale 15، و la valeur، نهودو شويه باش يبان كلشي، و la valeur de la variable، يعني la valeur de la variable nombre de personnes connectées est 100، ها هي اللي كنا عطينا لها 100، ها هي. و la valeur de pi هي 3.14. هاد الزرويات ما يأثروش لان float ديما كيكون بالفاصله باش لان كيكون فيه الدقه. ها هي 3.14. يعني كما تلاحظوا مثلا بغينا درك نبدلو، ما تبقاو نبدلو في الكتبه هنايا وداك الشيء، مثلا نبدلوها غير مره. وكان كنا مثلا كاتبينها بزاف في بزاف تاع البلايص، ما غاديش تبقى تبدل هذا nombre de personnes connectées في كل بلاصه، لا، تبدل مثلا غير هنايا. حنا قلنا 0 ولا 10. غادي درك نيكزيكوتيو الكود، من غادي نوليو نشوفوها غادي تلقى تبدلت فعلا، ولات le nombre de personnes connectées هو 10، لان هاد ال contenu نتاع la variable، يعني la valeur نتاع هاد la variable هو ولا 10. يعني هنا تحكم منها، غير منا تحكم هنايا تافيشي لك داكشي. واه هذا هو يعني اللي ضروري تعرفوه في les variables، واضح. واللي باقي له عاد شي اشكال ولا شي غموض يتوضحهم من خلال يعني الدروس اللي جايه. غادي نديرو شي تطبيقات اخرى يعني اللي يعني تفسر هادشي وتوضحو اكثر. وبغيت نزيد نقول لكم واحد الحاجه، يعني بين قوسين الا بغيتو تعرفوها، نقدو نديرو مثلا هادي var int âge، نعطيو لها، اسمحوا لي، نعطيو لها مثلا هنايا ديكلارينا int âge وهنا âge عطينا لها 15، نقدو نقلعو هاد السطر بلاش، غير هنا من الاول نعطيو لها égale 15، حتى هادي صحيحه في الكود. هاي غادي نيكزيكوتيو وغادي تلاحظوا غنوليو نيكزيكوتيو، ها هي بقات 15، يعني sans problème. واه هذا هو يعني الاساسي اللي تعرفوه في les variables. شكرا اللي تبعتونا في هذه الحلقه. تابوناو باش تكونوا يعني les vidéos جداد يعلموكم من ندير les vidéos، وديروا واحد j'aime وبارطاجيو les vidéos، وشكرا.